السلام عليكم، معكم مهدي في فيديو جديد ان شاء الله. اول حاجة كنتمنى انها تكون واحد الاستفادة، واحد القيمة مضافة في هذا la vidéo. جميع الفيديوهات اللي فاتوا اللي كنهضروا فيهم على ال SMM. هذا الفيديو هذا صراحة جا خصيصا من عند واحد story اللي حطيتها في انستغرام، اللي سولتكم شنو هما المشاكل ولا الاسئلة اللي ضروري بغيتي تعرفها على ال SMM. كانوا بزاف ديال المواضيع مختلفه، ولكن الاغلبية بغى يعرف على la méthode ديال ال outreach ولا la prospection ولا داك ال message، داك script ال message، كيفاش نقدر نصيفطو لل client باش يجاوبني ونهضر معاه وديك الساعة نقدر نكلوزي. وصراحة هذا واحد الموضوع اللي هو مهم. هضرنا في شي حوايج من قبل اللي كيخصو هذا ال outreach، ولكن هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نقول لك على شنو هو السكريبت اللي ممكن تصيفطو، علاش خاصك تصيفطو، وكيفاش خاصو يتكتب ويتصاوب. اول حاجة قبل ما ندوز، هو الا بغيتي حتى انت شي مرة تصيفط ليا سؤال اللي نقدروا نديروا عليه فيديو بحال هكا، انستغرام غتلقاه في ال commentaire، غتقدر تمشي تشوفو تابوناو، ديك الساعة نقدروا نحلوا جميع المشاكل اللي كيتعلقوا بهذا ال SMM. اول حاجة هو هذا الفيديو غادي نهضروا فيه على السكريبت، اول سكريبت اللي غادي تحاول تكتب باش تصيفط داك ال message ولا داك الايميل لل potentiel client اللي انت كيبان لك تقدر تخدم معاه وديليفري ليه ال service باش انه يجاوبك وتكلوزيه. هذا هو المحور ديال هذا la vidéo. الا بقيتي الاخر ديال الفيديو غادي نقول لك على شي حاجات اللي ممكن ديرهم باش تيمبروفي داك ال message ديالك وانك تطورو اكثر. هادشي اللي غادي يكون ان شاء الله في هذا la vidéo. قبل ما غادي نبداه، ما غاديش نعطيك شي حاجة pratique اولا واحد السكريبت اللي غادي نصيفطو لك ودير ليه copier coller. غادي نعطيك الاسس او المراحل اللي خاصك تبني باش تكتب داك السكريبت وعلاش خاصك تكتبو. وهذا الشيء راه c'est plus mindset باش تغير لك ديك الفكره، وراه بحال ال skill اللي غادي نعطيك اكثر من انني نعطيك copier coller لواحد ال modèle. Donc انت غتشد هادشي ان شاء الله في هذا الفيديو، غادي تمودلي الطريقة ديالك. Bien sûr كاين des exemples، وغادي تحاول دير شي حاجة plus créative، plus personnelle ليك ال service اللي باغي ديليفري. كيختلف على حسب l'industrie وعلى حسب ال niveau ديالك، واش beginner، intermédiaire او لا يعني avancé شوية في ال SMM. قبل ما غادي نقز نيشان الفيديو، بغيتي نقول واحد الحاجه، surtout الا كنتي نتايا beginner وما عارفش، يعني كتبان لك agency شي حاجة كبيره، خاصني ندير هادي وال marketing وال design وال website. اللي نقدر نقول لك هو الا vraiment كانت عندك ال vision ديال ال SMM بالضبط، حيت تقدر تكون كدير ال design ولكن عندك واحد ال vision ديال ال design وانك بغيتي مثلا تولي brand builder، bien sûr brand builder designer، راه تقدر تخدم وتقدر تشد des projets اللي هما كبار وكبار بزاف. Mais الا كنتي مثلا designer، ناخذ هذا المثال designer، وهادشي كينطبق على اي skill من هاد ال skills اللي دايرين بال SMM، وبغيتي تخدم وال vision ديالك كانت هي ال SMM، بدا فقط بال design، بدا بال social media design. بشوية بشوية يقدر يجيك واحد ال client اللي يقدر يحتاج واحد ال site web، وديك الساعة تنصحو تقول ليه انا نقدر نصاوب لك ال front end ولا ال UI ديال داك ال website كامل ب les sections ديالو. ما نقدرش نصاوب لك ال copy، mais نقدر نصاوبو لك ونعطيه لك. الا بغيتي مثلا تمشي عند شي développeur يقدروا يصاوبوا لك بنفس الطريقة وبنفس داك ال design اللي غنعطيك. وبهذا هادشي غادي يخليك باش انك تتعلم. هو ماشي service جديد حيت داخل في ال design، mais غتولي تعرف structure ديال landing page، كيفاش كتصاوب ديك ال website مثلا الا كاع كان général. المهم غادي تولي كتعرف يعني structure ديال الامور كيفاش غادا. من بعد ال client اللي جاي من موراه تقدر نتايا تجيب développeur وتعطيه ديك structure اللي خدمات وهو يقدر يديفلوبي لك هاد المسائل. Donc ها هما ولاو عندك deux services، غي الوقت والخدمه، وتقدر تكومبينيهم. Donc كتحل واحد المشكل اللي هو كبير لهاد ال client، اللي هو ال design ال social media وال website ديالو. Donc كتعطيه قيمة كبيره، donc كيعطيك فلوس كبيرة tout simplement. هادشي اللي نقدر ننصحك به. بزاف ديال ال skills اللي دايرين، الا كانت عندك ال vision ديال ال SMM، حاول تشد skill اللي نتايا فيها وديفلوبيها وشوف الفروع اللي قرابين ليها، website design، structure، راه تقدر تتعلم ال marketing. Donc نجيب واحد السيت تا هو عنده علاقة بال marketing ولا بال ads اللي غيشد غير هذا ال côté، وهي غادا الامور بحال هكا، وهذا هو ال développement. Donc هذه بين قوسين نقدروا نقولوها بحال قلتي côté ديال ال mindset هضرنا فيه شويه. Donc هاد القضية هذه بين قوسين. اول حاجة الدراري، ملي نبغي نكتب السكريبت ديالي وندير ال prospection ولا ال outreach، بعدا ال prospection وال outreach هي انني نصيفط ميساجات لواحد الناس اللي هما ما تيعرفونيش، اللي ما عمرهم اكتشفوني، ما كيعرفوش ال service ديالي، شنو سميتي، شنو كندير. هذه هي ال prospection. اللي كيتحكم في هاد ال prospection ان يكون عندك واحد ال conversion اللي هو طالع بزاف هو ال volume، يعني بزاف ديال les messages. الا كنتي نتايا كتصيفط message في النهار وكدير 30 message في الشهر، فاحنا مثلا كنصيفطو 1000 DM، 1000 ايميل، 1000 فيسبوك DM، 1000 لينكدين DM، باش كنساليو الشهر بواحد 10,000 prospection تقريبا، باش يقدروا يكلوزيو واحد خمسة ولا ستة ديال ال client. فهنا فين كيكون الفرق. Donc ال volume هو اللي كيتحكم في ال outreach وفي ال prospection. دير هاد القضية في بالك وديما خدم ال maximum ديال les messages اللي ممكن دير في النهار. بين قوسين الدراري، كاينين des méthodes اللي غادي t'automatiser بيهم وت systématiser هادشي كامل، ونقدر نعطيه for free الفيديو الجاي ان شاء الله. ولكن الا ما كانش engagement في هذا الفيديو راه ما غاديش نديرو، bien sûr، باش نكون معكم صريح، حيت too much value في هذا الفيديو صراحة اللي غيكون جاي غيربحك بزاف ديال الوقت، واذا غيربحك بزاف ديال الفلوس. انا كنحثك حيت كنعرف باللي بزاف ديال الناس كيشوفوا les vidéos، كيتفرجوا فيهم، كياخذوا la valeur، ديك الساعة كيمشيو. ماشي مشكل في هذه القضيه، ولكن غير في هذا الفيديو بالذات، الا vraiment خديتي ال valeur وبغيتي تشوف الفيديو اللي غيكون جاي من بعد اللي يقدر يخليك t'automatiser هادشي كامل ويربحك بزاف ديال الوقت، هبط ودير فقط like، comme ça نقدر نعرف ال data، وانت كتعرف مزيان ال data، شكون الناس اللي هما وشحال الناس اللي هما لايكاو هاد la vidéo مزيان، خداو ال valeur، اجي نعطيوهم اكثر. Donc هذا هو المغزى، ال volume هو اهم حاجة الا بغيتي تجيب client بال prospection. انا باغي نكتب سكريبت، انا متاكد 90% كيديروا هاد ال méthode: السلام عليكم، سميتي فلان فلاني، حنا كنديروا هاد ال service، كنقدموا هاد ال service، social media management، ال website، vidéographie، photographie، الا بغيتي نديروا لك هاد ال service عطينا فلوسك. بين قوسين، هاد ال message ما عنده حتى شي معنى، salesy، pushy، يعني كتدفع راسك. وانا ك client potentiel ديالك غادي نشوف هادشي نقول هذا شكون زعما؟ هذا السيد هذا شكون هو اللي مصيفط لي هذا ال message بحال هكا؟ كما عندي ما ندير به، باغي غير الفلوس ديالي، ولا هاد les agences هادو كثروا، راكم عارفين الامور اللي دايرة في المغرب. Donc هادشي حاول انك تفاداه، surtout هاد les présentations، انك تهضر على les services بزاف، وهادشي راه هضرنا فيه في الفيديوهات اللي فاتوا. المهم هو داك ال client، المهم شنو كيدير ال client وتعرف عليه اكثر. Donc الغرض من هاد السكريبت او هاد ال outreach شنو هو؟ هاد ال message اللي غادي نصيفط، bien sûr بغيت نبيع ال service ديالي، ولكن هذه هي اخر مرحله. علاش؟ حيتاش خاصو يشوف ال message، خاصو يجاوب عليه، خاص دير meet معاه وتلاقى به، وعاد خاصك تعطيه ال proposition ولا ال devis، وعاد خاصك تكلوزيه. Donc راه كاين واحد ال process، راه هذا sales process. Mais اجي نشوفو حنايا داك ال message ولا داك السكريبت شنو الغرض ديالو؟ هو ان tout simplement يجاوبني. هادشي اللي بغيت، بغيت السيد يجاوبني في ال message. وهذا راه عنده علاقة باي relation باغي تكونها في ال business ولا ماشي في ال business. راك كتشوف الا بغيتي تصيفط تعرف على ناس اللي هما جداد، دراري ولا بنات، راك كتصيفط واحد ال message اللي يخليهم يجاوبوا، ولا كتحاول تكون créatif باش انهم يجاوبوا، حيت الا ما جاوبوش ما يمكنش تصيفط واحد ال message générique: انا بغيت نتعرف عليك او لا انا بغيت ندير هذه. هي هادشي كان كيخدم في واحد الوقت، ولكن دابا مابقاش خدام. خاص الناس شوية curiosité، حيت ولاو الناس intelligents émotionnellement، donc خاصهم شي حاجة اللي هي تكون créative، persuasive، اللي تخليهم يسولوا، كاين فيها ال curiosité، شنو واقع، اجي نجاوب باش نعرف. راه نفس الحاجة في ال business، غير هو اللي كيتحكم في هذيك انه يجاوبك. خاص ال client ياخذ de la valeur، خاص ياخذ ال maximum de valeur ويقول مزيان، اجي نعرف اكثر. Donc باش انني نقدر نديليفري ليه de la valeur، كاين بزاف ديال الطرق، منهم انني ندير auditing. مثلا ندير auditing ونقول ليه: السلام عليكم، راه دخلت شفت les réseaux ديالكم، بانت لي هادي وهادي وهادي وهادي. ولكن كنشوف بزاف ديال الناس، surtout كيديروا ال cold calling، كيقول ال client: شفت هادي ما خداماش لك مزيان، شفت هاد ال design ما كيخدمش مزيان، هاد ال landing page ما غاديش دير لك conversion. كتدخل معاه في ال négatif من اول message. هو دابا كيتحط في insécurité، هو تيخاف، تيقول شكون هاد السيد؟ يقدر هو يكون مثلا مدوز 9 ديال السوايع هو خدام على هذيك القضية اللي في ال niveau ديالو اللي مفتخر بها، جيتي انت ضربتي ليه ديك الخدمة كاملة في ال zéro وقلتي ليه لا، ما هادشي ما خدامش عندك. Donc كتريغري l'insécurité، داكشي négatif، سلبي، دخلتي بالسلبيه من الاول، وغادي يقول لك: لا خويا، شكون انت؟ ما محتاجش انا هاد المسائل ديالك، داكشي انا اللي عندي. ولا كاع كان عنده l'ego، داكشي اللي كنعرف ندير غنطورو بلا ما نحتاجك انت، وانت خسرتي. Donc باش ندخل انا في ال valeur خاصني ضروري ال positif، وباش ندخل في ال positif خاصني compliment، compliment اللي هي نقول شي حاجة زوينه. راه الا فكرتي معايا مزيان، راه هادشي عنده علاقة باي relation بغيتي تبنيها. ضروري خاصني نقول حاجة زوينة للناس باش ما يخافوش مني، ما يتخلعوش، ما يرجعوش للور ويبغيو يتعرفوا اكثر. Donc باش انا نقول ليه شي حاجة زوينة غندير auditing، غنقول ليه مثلا: شفت ال website ديالك ولا شفت les réseaux ديالك، والصراحة عجبني بزاف ال concept اللي كتهضر عليه، ولا عجبني ال site web اللي كتهضر عليه، و site web مزيان مصاوب، très très bien structuré، ما عندي ما نقول عليه، ما بين احسن les sites web اللي شفتهم. Donc هنا انا عطيته واحد ال compliment، en même temps درت ليه audit. هادشي كامل بجوج سطوره. Bien sûr السلام عليكم والمسائل، وهادشي كامل بجوج سطوره. اول حاجة يقرا هو داك ال compliment عليه، غادي يقول بعدا راني غادي خدام مزيان، OK. Donc دابا من بعد خاصك تريغي ليه داك ال curiosité باش يبغي يعرف اكثر. مثلا تقدر تقول ليه هادي داخله في ال auditing بلا ما تعطي côté اللي هو négatif، ولكن بان ليا site web مزيان، bien structuré، ولا بان ليا ال réseaux sociaux، ال contenu ديالك très très bien، واخا نتايا بوحدك اللي كتصورو، صراحة تبارك الله عليك، كيبان professionnel، ولكن بانت ليا ناقصك واحد الحاجة وحده باش انك développer، الا كنتي غديليفري ال followers ولا كنتي كدير ال social media management، باش انك délivrer engagement طالع او لا followers طالعين في السيمانة الجايه، ولا ممكن تحط ارقام يكون احسن. يعني الا ممكن تزيد 2000 follower من لهنا للسيمانه الجايه، ولا تزيد ال engagement ب 20 ولا 30% من لهنا للسيمانه الجاية ولا جوج سيمانات الجايين، لقيت باللي ناقصك واحد الحاجة وحده باش دير هادشي. الا كنتي result based، لقيت باللي ناقصك واحد الحاجة وحده باش انك تطلع ال conversion ولا انك تبيع داكشي اللي انت كتبيعو. Donc حاجة وحده، انت ما قلتيش شنو هي هاد الحاجه، ما قلتيش ال service ديالك، ما قلتي حتى حاجة من هادشي كامل. Donc هنا ال curiosité فين كتلعب؟ السيد غيبغي يعرف هاد الحاجة شنو هي. انت عطيتيه positif، شاف راسو في الطريق جديد، donc كاينه شي حاجة اللي غتزيد تامبروفي ليا، ماشي غنبدلوها. حيت الا عطيتيه ال négatif غتقول ليه راه نتايا هاد les réseaux ال social media ديالك ما خدامش مزيان، حنا غنديروا لك شي حاجة مزيانه، donc بحال غتبدل ليه. هو خاصو يمبروفي، خاصو درجه يطلع درجه فوق درجه. So انت ياك تريكيتي ليه ال curiosité، الا ممكن كما قلت لك تحط ارقام غادي يكون احسن. الاخر ال message شنو فيه؟ واش ما عندكش مشكل نصيفطها لك ولا نهضروا فيها، ولا واش بغيت تعرف اكثر؟ هذا هو ال call to action، هو هذا الاخراني اللي هضرنا فيه. الا كنتي شوية avancé وخدمتي شي خدمة بحال هكا، احسن انك تزيد شي case study. يعني انت هضرتي دابا، قلتي ليه السلام عليكم، انا شفت ال website ديالك، عجباتني هاد structure ديال هاد les sections، design معتبر، ولا عجبوني هاد les réseaux ولا هاد التصاور ولا الفيديوهات اللي نتايا كدير، صراحة عجبوني بزاف، professionnel، ولكن بانت لي واحد الحاجة وحده اللي ناقصاك، ولا تقدر développer لك ال engagement او ال followers ديالك بهذا الرقم، او لا تجيب لك بزاف ديال المبيعات اخرين. واش ما عندكش مشكل انني نوريها لك ولا نصيفطها لك؟ وال case study من بعد تقدر تقول ليه بلي هاد الحاجة الوحدة راه خلاتنا باش اننا نخدموا لهاد السيد. من الاحسن تعطي سميات، هادشي خاصو يكون يعني بصح و fact، ما كنكذبوش في ال testimonial الدراري، هاد القضية مهمه. الا كنتي كتكذب وما عندكش expérience، غادي تجيب واحد ال client غتسيني معاه شهر وصافي، غادي يسالي معاك الخدمه، ما غتكونش rétention، ما غيكونش عندك vision، ما غاديش تمشي بعيد. Donc حاولوا تفاداو الكذوب testimonial ديالكم، حيت عارف الاونلاين مزيان، اي واحد يقدر يقول لك انا expert، ولكن les experts راه vraiment قلال وقلال بزاف. Donc حاولوا ما تكذبوش في ال testimonial، هذه القضية هذه مهمه، الا ممكن ننصحك بها معاك ولا مع ال client. راه خدمنا لهذا السيد هذا، تقدر تعطيه السمية ديالو، وقدرنا اننا نوصلوه لهذا ال résultat، followers او لهاد المبيعات. Comme ça هو بعدا غادي يمشي يقلب على هذا السيد ويقول راه بصح هذا السيد كاين، راه كاين في الواقع، يقدر يكون في l'entourage ديالو. المهم غادي تعطيه واحد الطابع بشري، واحد ال case study réel لهادشي اللي درتي. Donc هاد ال message الدراري كما شفتي، راه باش امبروفيه راه خمسة ديال سطور ولا ستة ديال سطور maximum، راه ما كاينش فيه paragraphe، ما كاينش بزاف ديال الكتابه، حيت نتايا باغي تمشي straight to the point. خاص السيد انه يجاوبك، وديك الساعة تقدر تلاقى به او لا تعيط ليه وتهضر معاه مزيان. الا بغيتي تزيد واحد النكهة من بعد وتقدر تيستيها، يمكن لك دير des vidéos message، يعني هذا ال message هذا ديروه على شكل فيديو، والا كتعرف ب Loom يمكن لك تخدمو في Loom، و Loom كيخليك انك دير screen وتقدر تهضر معاه en même temps انك كتوريه داك ال site web ديالو ولا داك les réseaux ديالو. Donc هاد القضية ممكن تيستي الا بغيتي تبدل ولا بغيتي دير الفيديو. غير هو الا كنتي كتصيفط بزاف ديال les messages، غادي يكون هذا مشكل باش انك تصاوب فيديو لكل client ولا كل potentiel client. و ثالث حاجة اللي ممكن نقول دابا، كما قلت لك كاين خمسة ديال الاسطور ولا ستة الاسطور، كاين ممكن دير الفيديو. وثالث حاجة واللي هي مهمه، خاص تحسب ال data ديالك، شحال من outreach درتي في النهار، ثلاثة ديال ال KPIs: شحال د ال outreach اللي درتي، شحال د الناس اللي جاوبوا على داك ال outreach، شحال ديال ال calls اللي درتي معاهم. ويمكن لك تحسب ال closing في حاجة اخرى، mais هاد ثلاثة ال KPIs هما المهمين في داك ال outreach ولا ال prospection ديالك، حيت الا ما كتحسبش فهاد الشيء كيعني انك انت ماشي مهتم وما تقدرش ديفلوبا. فهادشي اللي كاين الدراري في هذا ال message هذا ال script. Donc فهمتي المغزى ديالو والغرض ديالو، نتمنى تكون واحد الاستفاده، تهلاو.